ابو فاضل الله وكيلك محمد كفيلك ما حاكي. ها؟ لا والله اقول لك ما حاكي. انا ما حاكي. مرخوص. والله ما حاكي اقول لك. شنو واحد وين كنت؟ لا ما يجي صبي. ما يجي؟ ما ندل انا رحت لهله. اي؟ من هلا رحت لقيت واحد بالشارع قلت له وين بيتك؟ قال له اي. قلت بابا طلع لي اي. اليوم ايش قد بالشهر وحيد اليوم؟ اليوم؟ اي. اليوم 19. اليوم 19/1/2018. اشرف على قلع القالب حجي ابو فاضل كريم حيال لمقر مؤسسة مالك الاشتر، وهذا توثيق سوف تذكره الاجيال. هاك عباس شوي، هاك عباس. هاك ولو تصير على مالت الشمس. هذا الوالد العزيز. الوالد العزيز. يا هيرد ابوي من الياويد. يدل عبد الله احكي عليه. يا هيرد ابوي من الاجاويد. انا راي وحيد يا هيرد ابوي من الاجاويد. انا راي يا مختار ابوه. انا رايتها منكم يا تقدرون.